الله يسعد مسا الجميع وصباح الجميع. اخواتي، بما انه دخلنا على شتاء واغلب الاطفال الصغار بيسعلوا، ولكن الحل شو الحل يا ترى؟ الحل هلا بدي اعطيك اياه اختي الغالية. الطفل اللي عمره السنة للعشرة واللي عمره شهر للعشر شهور، بنسمع الصلاة على النبي مع بعض اختي الغالية، وجربي هي لطفلك ولا تنسي تشاركيها لرفقاتك قرايبينك مشان يستفيدوا من هالطريقة. بسيطة وفعالة بإذن الله، من أول استعمال رح تشوف الفرق وعلى كفالتك. نسمع الصلاة على النبي مع بعض ويلا. أختي الغالية، عندي هون زيت الزيتون، وعندي هون سكر بودرة، أول شي بسم الله رح أحط أختي الغالية 4 معالق زيت الزيتون، ورح أحط معهم أختي الغالية سكر بودرة معلقتين. المعلقة اللي عم استخدمها يا اخوان المعلقة صغيرة ما كبيرة، وراح اخلطهم مع بعض اخواتي هذا الشكل حيث يندمجوا مع بعض ويذوب السكر مع الزيت. باذن الله اختي الغالية، بس شفتي ابنك عم يسعل جربي له هي الطريقة وراح تدعي لي من قلبك بالمية مية باذن الله. لا تنسوا يا اخوان تشاركوا هالصفحة لقرايبينكم ورفقاتكم مشان يستفيدوا مع بعض. هذا الشكل اخواتي صارت النتيجة عنا جاهزة، صار مثل شراب السعلة. اختي الغالية، فينك تحتفظي في هالكمية في البراد. كل ما شفتي ابنك عم يسعل شربيه معلقة. اخواتي ملاحظة، هالطريقة بتصلح من السنة العمر للعشرة، ولكن هلا بدي اعطيكم طريقة ثانية للعمر شهر للعشر شهور. اختي الغالية، عند الصبح عند البفي الولد الله يخلي لك اياه بتشربيه معلقة على الريق. بين الظهر والعصر اختي الغالية بتشربيه كمان معلقة واحدة. قبل النوم اختي الغالية ضروري تشربيه كمان معلقة. شربناه 3 معالق اختي الغالية قبل النوم. اذا عندك دهن قطن او فازلين ادهني له منطقة صدره، وباذن الله ما بيبقى في شيء لتاني نهار. هاي اول طريقة يا اخوان خلصنا منها من السنة للعشر سنين. بنجي اخواتي طريقة كتير سهلة وكتير بسيطة وفعالة للعمر شهر والعمر 10 شهور. اختي الغالية، ما عليك غير مي سخنة، مي مفترة. كل ما شفتي ابنك صار يسعل شربيه اختي الغالية قدر معلقة مفترة. واذا بدك كمان اختي حطي له معاها شوية سكر مطحون، سكر بودرة. هذا الشكل اختي الغالية، وحركي وشربيه منها كمان معلقة. هذا الشكل كمان قبل النوم مرة، ووقت البفي وبين الظهر والعصر شربيه معلقة، وبإذن الله رح تدعي. ملاحظة يا اخوان، من لا يشكر الناس لا يشكر الله. اخواتي، شكرا لكل اخت عم تشارك هالصفحة لرفقاتها واعطيك عائلتنا، وشكرا لكم على تقريبا 19,000 اخ واخت. ويسعدكم اخواتي، وراح اعمل فيديو خصوصي شو بدكم طلبات علقولي عليه مشان انزلها ونكون مع بعض. ولا تنسوا يا اخوان تفعلوا زر الجرس تحت على الزاوية باذن الله مشان يوصلكم الاشعار. ويسعدكم. سلام.